عاصمة السودان؟ خرموط. اسمه شنو؟ خرموط. خرموط كيف يعني؟ الخرمط منو؟ الخرطوم بقى اسمه خرموط؟ وبعدين انت من دولة عربية، يعني نحن جيران، مفروض تكوني عارفة الحاجة دي. وعلى فكرة لو ما عارفة قولي ما عارفة، ما عيب ولا حرام، لكن ما تجلبتي ساي. خرموط منو؟ في زول عارف خرموط؟ ما في زول عارف خرموط، ولا غيروا العاصمة ونحن ما عارفين. الحاصل شنو يا جماعة؟ الزول لو ما عارف عادي جدا يقول ما عارف، والله ما فيها حاجة. السؤال موجه لك، ما هي عاصمة السودان؟ ما عارفة؟ قولي ما عارفة، عادي جدا، لكن ما تجلبتي. خرموط، الخرمط منو؟ تخرمط كيف؟ بعدين دي شنو ده؟ دي شنو ده؟ للمستقبل يا جماعة نصيحة والله من أخوكم، اتسألت سؤال انت ما عارفه ما تجلبت، عادي جدا قول ما عارف، ما عيب ولا حرام. مهما حصل في الدنيا، مهما كنت متعلم، انت ما تعلمت حاجة برضه، العلم ده ما بينتهي، فعادي جدا تقول انت ما عارف، عادي جدا، ما تخجل من زول، لكن ما تجلبت ساي.